السلام عليكم. اليوم غادي نكملوا ان شاء الله لاناليز دو ليكسبلوطاسيون. في لي فيديو اللي كنت لونسيت في لاشين ديالي كانوا على لو اس جي ليطا دي سود دو جيستيون. دونك درنا لا بروميير بارتي اللي هو لو طابلو هذا كي كومبوزي دو دو طابلو تي اف ار، طابلو دو فورماسيون دو ريزولتا ولا كاف. دونك كاع دوك لي فيديو راه عندكم تما في لاشين، تقدروا تعاودوا تشوفوهم باش تعرفوا كيفاش تصاوبوا لو تي اف ار ولا كاف. دابا ان شاء الله هاد لا سيونس هادي وهاد لا فيديو هادي غادي نديروها على قبل هاد لو طابلو هذا اللي بقى لنا، اللي هو لو طابلو ديكسبلوطاسيون ديفيرونسييل. هاد لو طابلو هذا لاش تيصلح؟ تيعاوننا باش نديرو اون اناليز ديال لا رونتابيليتي دو لاكتيفيتي دو لونتربريز، puisque l'exploitation هي لاكتيفيتي كورونت، هي لاكتيفيتي نورمال دو لونتربريز. دونك هاد لو طابلو هذا تياناليزي ليا لا رونتابيليتي تاع لاكتيفيتي تاع لونتربريز. هاد لو طابلو هذا تا هو تيتقاد بالسي بي سي، غير هو كاين واحد الفرق بين سي بي سي و تي او دي. هاد الفرق هذا اللي كاين بين هاد لي دو طابلو، دونك راني درتو هنا جمعتو في هاد لو طابلو هذا الصغير اللي غادي نعرفو فيه شنو هو الفرق بين لو كونط دو برودوي دو شارج و لو طابلو ديكسبلوطاسيون ديفيرونسييل. هاد لو طابلو ديكسبلوطاسيون ديفيرونسييل هو اللي تيتحط في الامتحان الوطني، تيكون عليه تقريبا هو لو اس جي واحد ثلاثة النقاط ونص. هاد تي او دي عنده واحد التسمية أخرى تيتسمى لو طابلو دو ريزولتا ديفيرونسييل، أو لا تيتسمى لو طابلو ديكسبلوطاسيون ديفيرونسييل. دونك الفرق اللي كاين بين السي بي سي و تي او دي، الفرق الأولاني هو لو سي بي سي تيحسب لينا ان ريزولتا نيت دو ليكزارسيس، ألوغ كو لو تي او دي تيحسب لينا ان ريزولتا كورون. إلا بقيت تعقلوا في التي اف ار كنا هضرنا على لو ريزولتا نت دو ليكزارسيس، لا فورمول ديالو هي هادي، باردون. لا فورمول تاع لو ريزولتا نت دو ليكزارسيس هو لو ريزولتا كورون زائد لو ريزولتا نون كورون ناقص امبو سور لي ريزولتا. دونك لو ريزولتا نت دو ليكزارسيس نعاود هو لو ريزولتا كورون زائد لو ريزولتا نون كورون ناقص لامبو سور لي ريزولتا. سي بي سي تيحسب لينا هاد لو ريزولتا هذا ريزولتا نيت دو ليكزارسيس، الوغ كو لو تي او دي حدو لو ريزولتا كورون، حدو لو ريزولتا كورون، سيتاجيغ ما تيدخلش فيه لو ريزولتا نون كورون. دونك نعاود سي بي سي تيحسب لينا لو ريزولتا نيت دو ليكزارسيس، و تي او دي تيحسب لنا غير الريزولتا كورون. هاد لو ريزولتا كورون كي تنديرو نحسبوه ريزولتا كورون هو لو ريزولتا ديكسبلوطاسيون زائد لو ريزولتا فينانسي. نعاود نرجعو لو طابلو اللي درنا فيه لا كومباريزون. دونك عقلوا معايا لو سي بي سي تنحسبو فيه لو ريزولتا نيت د ليكزارسيس، و تي او دي تنحسبو فيه لو ريزولتا كورون. الفرق الثاني، هاد لو سي بي سي هذا فيه دي برودوي اي دي شارج. هاد لي برودوي اي لي شارج سون كلاسي في السي بي سي على حساب لا ناتور ديالهم، c'est-à-dire كاينين دي برودوي دي شارج d'exploitation، des produits des charges financières ou des produits des charges non courants. هادو بالنسبة لي برودوي d'exploitation كاينين في لا روبريك 71، بالنسبة لي شارج d'exploitation كاينين في لا روبريك 61، هي 71 61. بالنسبة لي برودوي شارج فينانسيير لي برودوي فينانسي 73 لا روبريك 73، غتلقاهم في البلان كونطابل مجموعين كاملهم في لا روبريك 73، ولا هما كاع لي كونط اللي تيبدا الرقم ديالهم 73، ولي شارج تيبدا الرقم ديالهم لي شارج فينانسيير تيبدا الرقم ديالهم 63. لي برودوي شارج نون كورونت 75 65. دونك بالنسبة للسي بي سي تنكلاسيو لي برودوي لي شارج على حساب لا ناتور ديالهم، اكسبلوطاسيون فينانسي نون كورون. بالنسبة للتي او دي تنقبطو هاد لي برودوي و لي شارج ديكسبلوطاسيون و فينانسيير، هاد الجوج هادو اللي تيتسماو برودوي اي شارج كورون. دونك الكورون تيكون فيهم ليكسبلوطاسيون اي فينانسي، دونك تنشدوهم هاد لي برودوي شارج كورون و تنقسموهم على حساب لا فاريابيليتي ديالهم، تنقسموهم على حساب لا فاريابيليتي ديالهم، c'est-à-dire est-ce qu'ils sont des produits des charges variables ou là des produits des charges fixes. اشنا هو برودوي شارج فاريابل؟ تنهضروا على
برودوي او لا شارج فاريابل الا كان هاد لو برودوي ولا شارج تتزاد او لا تتنقص على حسب لاكتيفيتي ديالنا. سيتادير الا تزادت لا برودكسيون هي تتزاد، الا تنقصات لا برودكسيون ديالنا حتى هي تتنقص. نعطيو دي زيكزامبل بحالاش برودوي فاريابل. برودوي فاريابل مثلا بحال فونت دو مارشانديز، الا تزادت اولا مثلا فونت دو برودوي فيني، الا تزادت لا برودكسيون ديالنا بطبيعه الحال لي فونت ديالنا غادي يتزادوا. الا تنقصات لا برودكسيون ديالنا بطبيعه الحال لي فونت غادي يتنقصوا. دونك لو برودوي اللي تيتزاد اولا تيتنقص على حساب لاكتيفيتي د لونتربريز اولا على حساب لا برودكسيون تيتسمى برودوي فاريابل. بوغ لا شارج فاريابل حتى هي نفس الحاجه، هي لا شارج اللي تتزاد اولا تتنقص على حساب واش لاكتيفيتي ديالنا تزادت ولا تنقصات. بحالاش هاد لا شارج فاريابل بحال اشا دو ماتيير بروميير، الا تزادت لا برودكسيون لاشا تاع لا ماتيير بروميير تتزاد، الا تنقصات لا برودكسيون لاشا دو ماتيير بروميير حتى هي تتنقص. دونك هادو بالنسبه للفاريابل. اشنا هما دابا لي برودوي شارج فيكس؟ هادو سو سون دي برودوي دي شارج اللي ما تيتزادو ما تيتنقصو، تيبقاو فيكس كيلكو سوا لو نيفو تاع لا برودكسيون د لونتربريز. سيتادير واخا كاع تزاد لا برودكسيون ولا تنقص تيبقى عندهم لو ميم مونطون. مثلا بحال الا هضرنا على لو لويي الكرا، الا كنا تنخلصوا الكرا واخا كاع تتزاد لا برودكسيون ولا تتنقص، داك الكرا اللي تنخلصوا كل شهر تيبقى هو. هادشي في حالات الا خلصناه. في حالات حنا الا كنا كارين لشي واحد كيلكو سوا لا برودكسيون ديالنا تيبقى داكشي اللي تنتخلصوا من عنده تيبقى هو كيلكو سوا واش تزادت ولا تنقصات. دونك هذا هو لو برودوي او لا شارج فيكس. دونك بالنسبه لتي او دي قلنا تيحسب لينا ان ريزولتا كورون. اوترومون داكشي لي نون كورون ما تيدخلش، تنهضروا فيه على لي برودوي اي شارج ديكسبلواتاسيون و لي برودوي اي شارج فينانسيير بوحدهم هما اللي تنحطوا في هاد لو تي او دي كورون. دونك تنحسبوا ان ريزولتا كورون و تيكونوا فيه لي برودوي شارج كورون و تنقسموهم على حساب اسكي سون فاريابل او لا فيكس. دونك هذا بالنسبه لا كومباريزون. نعقلوا مزيان على هاد لا كومباريزون. دونك من هادشي كاملو تي او دي تنحسبوا فيه ريزولتا كورون و لي شارج و لي برودوي ديالنا كورون. دونك جو بريسيز جانسيست نون كورون ما تيكونوش داخلين في التي او دي، تندخل انا غير لي زاليمون كورون، وهاد لي زاليمون كورون تنفرقهم على حساب واش هما فاريابل او لا فيكس. غادي ندوزو دابا نديرو واحد لابليكاسيون اللي غادي نخدمو فيها هاد التي او دي هذا، نشوفو كيفاش تيكون. ولكن باردون قبل ما ندوزو لابليكاسيون خصنا نعرفو بعدا شكون هما هاد لي شارج كورونت فاريابل وشكون هما هاد لي شارج كورونت فيكس وشكون هما حتى لي برودوي كورون فيكس و فاريابل. نبداو بلي شارج كورونت. غادي نبداو باش قلنا باش بلي شارج كورونت. غادي نبداو بلي شارج كورونت. دونك شارج كورونت قلنا فيهم لي شارج ديكسبلواتاسيون 61 و لي شارج فينانسيير 63. كاع اللي تيبداو ب 61 راه تيعتبروا شارج ديكسبلواتاسيون، وكاع اللي تيبداو ب 63 راه شارج فينانسيير. شكون هما هاد لي شارج ديكسبلواتاسيون اللي عندي في البلان كونطابل؟ كاين عندي achat revendu de marchandises, achat consommé de matières et fournitures، وداكشي اللي بقى في لي شارج ديكسبلواتاسيون سميتو انا هنا اوتر شارج ديكسبلواتاسيون. كاع داكشي اللي بقى في لي شارج ديكسبلواتاسيون من غير هاد الجوج هادو، من غير هاد الجوج كاع دوك لي شارج اللي بقاو في اكسبلواتاسيون سميتهم انا اوتر شارج ديكسبلواتاسيون. زائد لي شارج كورونت فيهم حتى لي شارج فينانسيير، فيهم حتى لي شارج فينانسيير. دونك نعاود شارج كورونت فيهم لي شارج ديكسبلواتاسيون لي شارج فينانسيير. شارج ديكسبلواتاسيون فيهم achat revendu de marchandises, achat consommé de matières et fournitures، وداكشي اللي بقى في ليكسبلواتاسيون سميتو اوتر شارج ديكسبلواتاسيون، وفيهم حتى لي شارج فينانسيير. بالنسبه لاشا ريفوندو دو مارشانديز راه شفناها في الستوك لا فورمول ديالها، وشفناها حتى في التي اف ار اللي هي achat de marchandises ناقص 3 زيرو obtenu sur marchandise sur achat de marchandises ناقص la variation de stock de marchandises. Les achats consommés de matières et fournitures حتى راه شفناها في الشابيتر تاع الستوك وفي لو تي اف ار. يمكن لكم ترجعوا لهاد لو تي اف ار، لا فيديو اللي درت راه فيهم لي فورمول تاع هاد لي دو. achat consommé de matières et fournitures هما tous les achats sauf achat de marchandises ما تدخلش، تنقصوا منها لي 3 زيرو obtenu sur achat de matières et fournitures وتنحيدوا منها la variation de stock de matières et fournitures.
الوغ دابا غادي نشوفو شكون هما في هاد لي شارج اللي هضرنا عليهم في هاد الربعة، 1 2 3 4، فينا هما لي فاريابل وفينا هما لي فيكس. دونك الاولى لا شارج الاولى ديكسبلوطاسيون achat revendu de marchandises c'est une charge variable ديما variable. achat consommé de matières et fournitures ديما variable. تيبقى لنا هاد اوتر شارج ديكسبلوطاسيون هما في ليكزارسيس تعطيونا لو مونطون ديالهم، ولكن ما تنعرفوش شكون هما هاد لي شارج، هاد لي زوتر شارج فينا هما لي فاريابل وفينا هما فيكس. داكشي علاش تعطيونا دي بورسونتاج. مثلا تيقولوا لنا 60% فاريابل و40% فيكس، وتعطيونا لو مونطون ديال هاد اوتر شارج ديكسبلوطاسيون 10000 درهم. دونك حنا باش نقدروا نعرفوا هاد 60% شحال هي لا بارتي لي فاريابل، اشنو تناخدو هاد 10000 هادي 10000 وتنضربوها في 60 وتنقسموها على 100، دونك غادي تعطيني 6000. هاد 6000 هادي هي لا بارتي فاريابل، وتيعطيونا 40% سيتادير لو غيست هو دونك 100% ناقص 60% تعطينا 40. دونك يا اما تناخد 10000 اللي عندي هنا وتنقص منها لا بارتي فاريابل اللي هي 6000 تعطيك لو غيست 4000، اولا تناخد 10000 ونضربها في 40 ونقسمها على 100. دونك هاد الاوتر شارج ديكسبلوطاسيون تتكون فيها اون بارتي فاريابل اون بارتي فيكس. هما في التمرين تيعطوك هاد لي كلي دو ريبارتيسيون، هاد لي بورسونتاج. يا اما يقدروا يعطوك لو مونطون ديريكتومون بحال هاد 6000 يعطيها لك نيشان في التمرين، اولا انت اللي تتحسبها بهاد لي بورسونتاج. دابا نشوفوا هادشي في التمرين. لا ميم شوز بالنسبه لشارج فينانسيير، حتى هما تتكون فيهم اون بارتي فاريابل اون بارتي فيكس. دونك شكون هما لي شارج فاريابل في هاد لي شارج كورونت؟ achat revendu de marchandises, achat consommé de matières et fournitures ou autres charges d'exploitation variables ou charges financières variables. داكشي اللي بقى دوك لي اوتر شارج اللي بقاو في لا بارتي فيكس راه فيكس، وديك لا بارتي اللي بقات في لي شارج فينانسيير فيكس راه تعتبر فيكس. ممكن هاد الشيما هذا نختصروه بحال هكا. دونك شارج كورونت فيهم achat revendu de marchandises et les variables, achat consommé de matières et fournitures variables ou autres charges courantes. شنو هما هاد autres charges courantes؟ فيهم هاد autres charges d'exploitation و charges financières. هاد الجوج هادو جمعتهم هنا هما هادو autres charges courantes. هاد الجوج هادو دونك هاد الجوج جمعتهم هنا في autres charges courantes. هما تتلاحظوا achat revendu ها هي لتحت بقات هي، achat consommé ها هي لتحت، وهاد الجوج هادو هاد الجوج جمعتهم هنا هما سميتهم autres charges courantes. كاع داكشي اللي بقى في لي charges courantes ما عدا achat revendu de marchandises ou achat consommé de matières et fournitures. دونك هما دونك فيها une partie variable une partie fixe. بالنسبة لي produits courants، بالنسبة لي برودوي كورون حتى هما فيهم نفس الحاجة. كاينين لي برودوي ديكسبلوطاسيون و لي برودوي فينانسي. لي برودوي ديكسبلوطاسيون تيبدا الرقم ديالهم ب71 و لي برودوي فينانسي تيبدا الرقم ديالهم 73. بالنسبة لي برودوي ديكسبلوطاسيون كاينه فارياسيون دو ستوك دو برودوي، immobilisation produite par l'entreprise pour elle-même, subvention d'exploitation. وداكشي اللي بقى سميتو هو داكشي اللي بقى سميتو autre produit d'exploitation. بقى من اش؟ من لي برودوي ديكسبلوطاسيون. داكشي اللي بقى من لي برودوي ديكسبلوطاسيون سميتو autre produit d'exploitation. دونك نعاود لي برودوي ديكسبلوطاسيون فيهم variation de stock de produits, immobilisation produite par l'entreprise pour elle-même, subvention d'exploitation ou autres produits d'exploitation. Les produits d'exploitation, بالنسبة للvariation, il est toujours variable. Immobilisation produite par l'entreprise dima variable. Subvention d'exploitation dima variable. Ou autres produits d'exploitation, فيهم une partie variable, une partie fixe. تاهما تيعطوك le montant ديالهم تتقسم داك لو مونطون على حساب لي بورسونتاج اللي عطاوك. دونك الا كانت هنا 60% تاخذ ثاني المونطون تاع اوتر برودوي ديكسبلوطاسيون تضربو في 60 وتقسمو على 100. داكشي اللي عطاك هي لا بارتي فاريابل، وداكشي اللي بقى هي لا بارتي فيكس. تيبقاو لنا لي برودوي كورون فيهم حتى لي برودوي فينانسي، وهاد لي برودوي فينانسي تا هما فيهم اون بارتي فاريابل اون بارتي فيكس.
دونك الشيما الثانيه هادي تتختصر لنا كاع هادشي اللي كاين الفوق. دونك فارياسيون دو ستوك دو برودوي هي انا عاودتها، ايموبيليزاسيون برودويت بار لونتربريز هي عاودتها هنا، سوبفونسيون هي عاودتها هنا، اوتر برودوي ديكسبلواتاسيون مع برودوي فينانسي جمعتهم هما داير لهم هنا لي تيغي، جمعتهم في اوتر برودوي كورون. اوتر برودوي كورون الاولى فاريابل، الثانيه فاريابل، الثالثه فاريابل، والرابعه فيها اون بارتي فاريابل اون بارتي فيكس. دونك باش نقدروا نطبقوا هادشي ولا نتعلموا لهادشي خاصنا ندوزو لابليكاسيون باش نطبقوا هادشي مزيان. ايوا اللي خاصكم تعقلوا عليه عافاك عقلوا ليا مزيان على هاد لي شيما هادو. هاد لي شيما هادو تاع لي شارج كورونت و لي برودوي كورون عقلوا عليهم مزيان. عقلوا على شكون هما لي شارج فاريابل و شكون هما لي شارج فيكس في هاد لي شارج كورونت، وعقلوا في هاد لي برودوي كورون شكون هما لي برودوي فاريابل و شكون هما لي برودوي فيكس. ضروري تعقلوا عليهم، الا ما عقلتوش عليهم غيجيكم التمارين صعاب. ضروري هاد الشيما هادو خصهم يتحفظوا، حفظوا هاد الشيما هادو باش يقدروا يجيوكم تمارين ساهلين. ندوزو دابا لابليكاسيون وقدامنا ديما قدام عينينا هاد الشيما هادو. فوالا دونك لابليكاسيون ديالنا هي هادي. اكزامبل ديتود، عطاوني لي برودوي كورون و لي شارج كورونت هما اللي بينا نخدمو بهم في تي او دي. داكشي لي نون كورون ما تنخدموش به. اوكي عطاونا في لي برودوي كورون vente de marchandises en l'état, vente de biens et services produits, variation de stock de produits, immobilisation produite par l'entreprise pour elle-même et autres produits fixes. وهنا في les charges courantes عطاونا achat revendu de marchandises, achat consommé de matières et fournitures ou autres charges. هاد autres charges c'est autres charges courantes. autres charges courantes. هاد لي زوطخ شارج اللي بقاو دونك هما هادو اللي عندنا هنا في الطابلو. دونك الا عاود رجعت للشيما ديالي اشا ريفوندو ها هي هادي، و اشا كونسومي ها هي، و اوتر شارج هاهم. دونك اشا ريفوندو نعاودو الشيما. دونك اشا ريفوندو ها هي، اشا كونسومي ها هي، و autre charge courante ها هي. هاد autre charge courante هاد autre charge courante خاصها تفرق بين variable و fixe. Donc je répète كاينه achat revendu de marchandises, achat consommé و autre charge courante. دونك نرجعو للتمرين. دونك autre charge courante عطاونا خاصنا نفرقوهم. فوالا دونك قالوا لنا هنا عطاونا ان ensemble de charges le montant ديالهم هما كل واحد بديالو، وعطاوني فاريابل و فيكس. فاريابل فيكس عطاوني لا شارج الاولى اوتر شارج اكسترن، قالوا لي لو مونطون ديالها 120000، 70% فاريابل و 30% فيكس. 70% فاريابل و 30% فيكس. كي غادي نديرو نحسبو هاد لا بارتي فاريابل غادي ناخدو 120000 ونضربوها في 70 ونقسموها على 100. 120000 نضربوها في 70 ونقسموها على 100 نشوفو شحال غتعطينا. دونك 120000 مضروبة في 70 120000 120000 مضروبة في 70 مقسمة على 100 غتعطيني 84000. تنحطها 84000. هاد 30% كي غادي ندير ليها يا اما غادي ناخد 120000 ناقص 84000 اولا غادي ناخد 120000 مضروبة في 30 مقسمة على 100. ناخد انا اللي ساهلة 120000 ناقص 84000 هي 36000. 120000 ناقص 120000 مضروبة في 70 مقسمة على 100 وهادي كي درت ليها 120000 ناقص 84000. نفس الحاجة غادي نديرو بالنسبة للآخرين. امبو اي تاكس فيها 30000. هنا عطاونا ماشي بورسونتاج، عطاونا اون ديفيزيون ولا ان رابور ولا اون فراكسيون 1 على 3. دونك غادي ناخدو 30000
مضروبة في 1 مقسمة على 3 غتعطيني 10,000. هادشي اللي بقى هنا، يا إما غادي ناخد 30,000 ناقص 10,000 غتعطيني 20,000، يا إما غادي ناخد 30,000 ونضربها في 2 ونقسمها على 3. ندوزو للأخرى، 98,000 مضروبة في 75 مقسمة على 100 غتعطيني 73,500. أخرى ناخد 98,000 ناقص 73,500 غتعطيني 24,500. هنا اوتر شارج ديكسبلوطاسيون عطاوني فيها 32,000، قالوا لي عطاوني لو مونطون تاع فاريابل ديريكتومون 3,500. دونك كي غادي ندير حتى نحسب هاد فيكس، دونك غناخد 32,000 ونقسم منها ديريكتومون 3,500. هنا ما عطاونيش بورسونتاج، ما عطاوني حتى حاجه، عطاوني لو مونطون محسوب ديريكتومون. دونك الا بغيت نحسب هادي 32,000 ناقص 3,500 بتعطيني هي 28,500. دوطاسيون ديكسبلوطاسيون فيها 36,000، قالوا لي ما فيهاش لا بارتي فاريابل، كلها 100% فيكس. دونك غادي نعاود داك لو مونطون فيكس 36,000. شارج فينونسيير فيها 72,000، حتى هي قالوا لي ما فيهاش لا بارتي فاريابل، كلها فيكس. غادي نعاود لو مونطون هنا. دابا هاد اوتر شارج كورونت داك فرقتها بين فاريابل و فيكس. دابا غادي نجمع التوتال ديال فاريابل والتوتال تاع فيكس. نبدا بالتوتال تاع فاريابل. داك التوتال تاع فاريابل غادي نشد 84,000 ونزيدها 10,000 ونزيدها 73,500 ونزيدها 3,500 غتعطيني هي 171,000. 171,000. لا ميم شوز بالنسبة لابارتي فيكس، غادي ناخد 36,000 ونزيدها 20,000 ونزيدها 24,500 نزيدها 28,500 نزيدها 36,000 نزيدها 72,000 بيعطيني 217,000. بطبيعة الحال إلا زدت هاد الجوج هادو اللي بالأحمر، إلا جمعت هادوك اللي بالأحمر، 217,000 زائد 171,000 غتعطيني هو التوتال 388,000. دوك 388,000 راه هو لو مونطون تاع لي اوتر شارج كورونت. مازال ما فرقتش، من بعد فاش تنفرق لقيت 171,000 فاريابل و 217,000 فيكس. مزيان. دابا غادي نجيو نعمرو هاد التي او دي. هاد التي او دي غادي يكونوا فيه لي شارج فاريابل و لي شارج فيكس و لي برودوي فاريابل برودوي فيكس، داير بحال هاد الطريقه هادي. دونك هذا هو لو تي او دي، تيتسمى تي او دي ديتاي، فيه لو ديتاي تاع لي كالكول. اول حاجه تنبداو هو لو شيفر دافير. لو شيفر دافير كنا درناه في تي اف ار، قلنا هو لا سوم، ها هو تي اف. دوك لي فورمول، دونك شيفر دافير هما لي فونت دو مارشانديز en l'état زائد vente de biens et services produits. vente de marchandises en l'état زائد vente de biens et services produits. غادي نحاولوا نقلبوا عليهم في التمرين ونجمعوهم بجوج. دونك غادي نطلع للفوق، هما لي فونت. غنقلب في لي برودوي باسكو لي فونت سو سون دي برودوي. كاينه vente de marchandises en l'état هي فيها 200,000 و vente de biens et services produits فيها 400,000. دونك غادي نجمعهم بجوجهم غادي تعطيني 600,000. غادي نجي نكتب هنا 600,000. دونك كي درت لهاد لو شيفر دافير هذا، شديت لا سوم تاع لي فونت، لا سوم ديال لي فونت. اشنو هما هاد لي فونت؟ 200,000 زائد 400,000 عطاتني شحال؟ عطاتني 600,000. هاي من بعد تنحسبوا واحد لو كو تيتسمى لو كو فاريابل. لو كو فاريابل اشنو هو هاد لو كو فاريابل؟ عنده واحد القاعده اللي هما لي شارج فاريابل ناقص لي برودوي فاريابل. لو كو فاريابل هما لي شارج فاريابل ناقص لي برودوي فاريابل. هذا ناقص هذا. هاد لي شارج فاريابل دوك اللي درنا في داك الشيما اللي قبل هما دوك الثلاثه: achat revendu de marchandises, achat consommé de matières et fournitures ou autres charges variables. داكور. دونك نبداو بهاد لي شارج فاريابل بعدا نجمعوهم. شوفوا هاد الثلاثه
نحطوهم نكتبوا لي مونطون ديالهم في هاد لي بوانتي هادو، وديك الساعه نجمعوا لو مونطون هنا. نبداو بالاولى، achat revendu de marchandises. هاي achat revendu de marchandises شحال فيها 100000. نجيو نكتبوها هنا 100000. achat consommé de matières et fournitures ها هي فيها 120000، نحطوها تحتها 120000. و autre charge courante variable بطبيعة الحال هنا courante. autre charge courante variable ها هما les autres charges courantes، ها هما autre charge courante ها variable. شحال لو مونطون ديالو 171000. نكتبوها 171000. اش غادي نديرو دابا؟ غادي نجمعو لاصه، غادي نديرو لاصه تاع هاد الثلاثه، غادي نجمعو لي مونطون ديال هاد الثلاثه هادو. دونك غادي نشوفو شحال غادي يعطي 391000. دونك جمعناهم خرجت لنا 391000. هي اللي بينا نكتبو هنا 391000. غنكتبها بالزرق 391000. اشنا هي 391000؟ هي اللي هما لي شارج فاريابل. كي درنا حتى حسبناهم جمعنا achat revendu de marchandises و achat consommé de matières et fournitures و autre charge courante variable. كلهم جبناهم من لي دوني كلهم 100000 120000 171. الا هاد 171000 راه حسبناه هنا في هاد الطابلو هذا اللي تيتسمى لو طابلو دو فونتيلاسيون دي شارج entre variable et fixe. ندوزو دابا لي برودوي فاريابل. لي برودوي فاريابل فيهم هاد الربعه ديما: variation de stock de produits, immobilisation produite par l'entreprise pour elle-même, subvention d'exploitation, autres produits variables. Variation de stock de produits هي عندنا الفوق. variation de stock de produits عندنا فيها ناقص 14000. تنجيو نكتبوها ناقص 14000. Immobilisation produite par l'entreprise هي فوق. immobilisation produite par l'entreprise pour elle-même فيها 15000. تنعاودو نكتبوها حتى هي. subvention d'exploitation تنطلعو لي برودوي باسكو راه هنا تنهضرو على لي برودوي، تنقلبو عليها في لي برودوي. subvention ما كايناش، دونك نجيو نديرو لها شرطه. الا كانت راه تنديرو لو مونطون ديالها، ما كانش ما تنديروش. autre produit courant بطبيعه الحال. autre produit courant variable ها هما autre produit voilà courant. دان عندنا لي برودوي courant، ولكن ما عندناش autre produit courant variable. ما كاينينش، كاينين غير autre produit courant fixe. لي autres produits courant variable ما كاينينش، كاينين غير fixe. تنجيو تنديرو الشرطه ديالنا، تنجمعو دابا هادشي كاملو. غادي تعطيني دونك ناقص 14000 زائد 15000 غادي تعطيني هي 1000. مزيان. دابا لقينا لي شارج فاريابل فيهم 391000 ولقينا لي برودوي فاريابل فيهم 1000. ديما لي شارج فاريابل عقلوا على هاد الثلاثه هما اللي تيكونوا في لي شارج فاريابل ولي برودوي فاريابل. هاد الربعه هادو ديما اللي كاين لو مونطون ديالو نكتبو، اللي ما كاينش ما كاينش. دابا غادي نجيو نحسبوا لو كو فاريابل. لو كو فاريابل باش نحسبوه هما شارج فاريابل ناقص برودوي فاريابل. شارج فاريابل 391000 وهاد الاخرى برودوي فاريابل 1000. دونك غادي نديرو 391000 ناقص 1000 غتعطيني 390000. 390000. نعاود ندير هادشي في ضفير بالاحمر. دونك هنا 390000 كي درنا حتى حسبنا 391000 ناقص 1000. مزيان. دابا جا لقيتها باش نحسبو واحد لا مارج تتسمى مارج سور كو فاريابل. مارج سور كو فاريابل كي تنديرو ليها واحد ناقص جوج. اشنا هي هاد واحد؟ واحد هو لو شيفر دافير وجوج هو لو كو فاريابل. واحد شحال فيها في المونطون 600000 ولو كو فاريابل اللي هو جوج شحال فيه في المونطون 390000. دونك تنشدو 600000 تنقصو منها 390000 نشوفو شحال غتعطيني هنا في لا مارج. دونك نحسبو نشوفو شحال غادي تعطي. دونك غادي تعطي واقيلا 210000. دونك نكتبوها هنا 210000. 210000 كي درنا حتى حسبنا هي واحد ناقص جوج على فورمول. هادي تتسمى مارج، هادي تتسمى مارج سور كو فاريابل. مارج سور كو فاريابل انا نكتبها هنا مارج سور كو فاريابل. وهذا سي لو كو فاريابل. و سي ا هو لو شيفر دافير. سي ا هو لو شيفر دافير. نمشيو دابا لكو فيكس. لو كو فيكس تا هو هما لي شارج فيكس ناقص لي برودوي فيكس.
لي شارج فيكس ناقص لي برودوي فيكس. شنو هما هاد لي شارج فيكس؟ هما اوتر شارج فيكس. هاد لي زوتر شارج فيكس ها هما اوتر. دونك حنا ديما تنهضروا على لي شارج كورونت اوتر شارج. ها هي اوتر شارج اللي فيهم فاريابل و فيكس. لي فيكس هما هادو شحال فيهم في لو مونطون؟ 217000. تنجي نكتبها هنا 217000. دونك هنا تنهضروا على اوتر شارج. هما لي زوتر شارج. اوتر شارج هما هادو. اوتر شارج فيهم فاريابل و فيهم فيكس. حنا دابا تنهضروا بغينا غير لو مونطون تاع فيكس، حيت اصلا هاد فاريابل ديجا خدمنا بها هنا. هاهي 171000 اوتر شارج فاريابل. دابا حنا في اوتر شارج فيكس 217000. غادي نجمعهم بطبيعة الحال، غادي تبقى لنا هنا 217000. بالنسبة للبرودوي فيكس سي اوتر برودوي فيكس. تنطلعو لي برودوي ديالنا تنقلبو على اوتر برودوي فيكس ها هما فيهم 140000. تنحطو 140000. شحال غادي يعطيني في التوتال؟ 140000. دونك الا بينا نحسبو دابا، الا بينا نحسبو لو كو فيكس، الا بينا نحسبو الكو فيكس غادي ناخدو لي شارج فيكس اللي هما 217000 ونقصو منهم لي برودوي فيكس اللي هما 140000. شحال غادي تعطيني؟ غادي تعطيني، نعاود نحسبها نشوف الكالكولاتريس ديالي. دونك قلنا 217000 ناقص 140000 هي 77000. دونك 77000 غادي نديروها هنا كو فيكس. بقى لنا اخر حاجه هو لو ريزولتا كورون. ريزولتا كورون كيف ما قلنا قبيله التي او دي تيحسب لينا لو ريزولتا كورون. كي غادي ندير نحسبو 3 ناقص 4. 3 هو اش؟ هو لا مارج سور كو فاريابل اللي هو 210000 و 4 هو لو كو فيكس. ها هي كو فيكس اللي هو 77000. دونك غادي ندير 210000 ناقص 77000. شوف شحال غادي يعطيني. 210000 ناقص 77000 غادي يعطيني 100. نعاود الحساب. 210000 ناقص 77000 يعطيني 133000. 133000. فوالا. دونك نعاود لي فورمول. دونك تنبداو بلو شيفر دافير ديالنا هو لونسومبل دي فونت. شكون هما هاد لي فونت؟ هما لي فونت دو مارشانديز اون ليطا زائد فونت دو بيان سيرفيس برودوي. كو فاريابل باش نحسبو تناخدو هما لي شارج فاريابل ناقص لي برودوي فاريابل. من بعد فاش تلقى الكو فاريابل تناخد الشيفر دافير ديالي تنقص منه، تنشد هذا تنقص منه هذا تيعطيني لا مارج. شيفر دافير ناقص الكو فاريابل تيعطيني لا مارج. تناخد لا مارج تنقص منها لو كو فيكس تيعطيني لو ريزولتا كورون. لو كو فيكس كي تندير نحسبو هما لي شارج فيكس ناقص لي برودوي فيكس. بقاونا لي بورسونتاج. لي بورسونتاج كاينين 3 تاع لي بورسونتاج.